يلا النهارده ناخد مع بعض على الساوندز اوف letters. وايه هي الساوندز اوف letters دي اصوات الحروف. وطبعا كلنا عارفين ان الاصوات الحروف دي مهمه جدا، ان الطفل لازم يكون عارفها في مرحله التاسيس، لان اصلا الفونكس بيعتمد على الصوتيات. واول حاجه من بدايه التاسيس الصح ان الطفل يكون عارف صوت الحرف ده كويس جدا. طيب انا لو تيتشر هبتدي معاه اديله النيم ولا اديله الساوند الاول؟ لا، انا هدي الاثنين، هشتغل نيم وهشتغل ساوند، هشتغل نيم وهشتغل ساوند. وانا لو برضو باسس ابني لازم اديله الاثنين، لازم اعرفه ايه هو النيم وايه هو الساوند، لازم يكون عارف الحاجتين دول كويس طبعا. وكمان يكون عارف الدايركشن، يعني ازاي هيكتب اللادر بتاعه ده صح، يكون عارف يكتب الحرف كويس كمان. يبقى انا المفروض وانا باسس ابني او انا باسس الطفل اللي معايا يكون عارف 3 حاجات: يكون عارف الساوند، يكون عارف النيم، يكون عارف الدايركشن بتاعه اللادرز. ده لو انا باسسه المفروض ان هو يكون عارف ال3 حاجات دول كويس جدا. يعني ما اشتغلش نيم واخلص كل النيم وبعد كده اشتغل ساوند واشتغل ساوند وبعد كده ابتدي ادخل على النيم. لا، هشتغل بالاثنين عادي، بالنيم وبالساوند. طبعا الساوند مهمه جدا اصلا ان الطفل يكون عارفها. تمام، دي كده نقطه المفروض اتكلمنا عنها. بعد كده بقى ازاي هوصلها للطفل الساوندز اوف letters دي؟ لازم اعرف ان الطفل ان كل حاجه حواليا ليها نيم وليها ساوند. يعني ايه؟ يعني كل حاجه حواليا ليها اسمها وليها صوتها. انا ليا اسمي وليا صوتي، الكات ليها صوتها وليها اسمها، الدوج ليه صوته وليه اسمه. كل حاجه حواليا ليها النيم وليها الساوند. الليترز دي برضو كده ليها النيم وليها الساوند. ليها ايه؟ ليها النيم وليها الساوند. فلازم الطفل يكون عارف المعلومه دي كويس جدا عشان يقدر يستوعب الليترز بعد كده وانا بشتغل معاه. طب نبتدي نتعرف على الساوند اوف letters. let's go. A A A B B B B C K C K D D D D E E E E F F G G G G H H I I J J J J K K K K L O L O M M N N O O O O P P P P P P Q Q Q Q R R S S T T T T U U V V W W X X X Y Y Z V Z دي اصوات الحروف. وزي ما احنا قلنا نعرفها للطفل بطريقه ان كل حاجه حواليا ليها النيم وليها الساوند، وان اهم 3 حاجات لازم الطفل يكون عارفهم: الساوند والنيم والدايركشن بتاعه الليترز كلها. ثانك يو، باي باي.